avec ce qui se passe dans le monde, avec la haine qu'il peut avoir des deux côtés. Parce que bon, j'ai reçu des messages, moi aussi racistes, des messages de mort. Mais je pense que le joueur, malheureusement, lui aussi peut-être de son côté. Après, par rapport à l'équipe, est-ce qu'elle va changer? On va essayer d'être intelligent parce qu'on a des joueurs qui ont des cartons jaunes aussi. Donc, mais la stratégie, elle est simple. À partir de maintenant, Inch'Allah, on a que des finales. غدا غيلعب المنتخب ديالنا المغربي ضد زامبيا كثالث واخر ماتش عندنا في المجموعه واخر واحد غنختموا به المجموعات في البطوله. لعبوا ضد زامبيا اللي دات الكوب في 2012 اللي كان مدربهم انذاك ايرفي رونار. هذا الماتش مهم بزاف، فراه غيكون اخر واحد في الجروبات قبل المرور لدور الثمن، فراه غيكون المفتاح ديال التاهل بزاف المنتخبات ولا الخساره ديالهم. كنا شفنا الخساره اللي تعرضت لها الكوت ديفوار ديال 4-0 فين كل شيء توقعنا خرجت من البطوله صافي، ولكن لا، فرحنا بامكاننا نعطيهم التاهل كالبلد المنظم الى ربحنا زامبيا. الامر اللي غيخلي المباراه ديالنا الاكثر متابعه وماشي بعيد تلقاو التيران عامر، بمعنى حنا ضمننا المرور ديالنا. فين غدا غنعرفوا مع من نلعبوا في دور 16 على حسب شنو غنديروا في جروبات، يعني اما غنطيحوا مع تونس، اما نطيحوا مع مالي، اما جنوب افريقيا، اما مصر. وهذا فيديو بحد ذاته غنديروا لكم موري هذا مع من يقدر يطيح المنتخب ديالنا. في هذا الفيديو اللي كتشوفوا دابا غنحاولوا نحللوا منتخب زامبيا اللي حتى هو لاعب كلشي على هذا الماتش. نحاول نلخص لكم الندوه ديال الركراكي اللي كانت مهمه خصوصا بعد الصداع ديال مبيمبا، ونحاولوا نتوقعوا نتيجه المباراه. بالمقابل ما تنساش تخلي معك شي لايك شي كومونتير خليك القلب ونخليكم معاه. وانا كسبت لك تعتبر واحده من احسن المواقع اللي بغيتي تلعب على الفروق ديالك المفضله. هو ضروري ما تركزوا على ثلاثه الحوايج. اول حاجه وضروري مهمه، ضروري تكون فيه 18 عام. ثاني حاجه اللينك كيخدم معاه في المغرب. وثالث حاجه ما تنساش تخدم البرومو كود ديالي فر 11 باش يعطيك $130. ديكاس اي واحد مشاهد وما عندناش مع الكسالى. كالعاده نبداو بان نشوفوا السيتواسيون الحاليه ديال المنتخب، حيت اننا خلينا ان المنتخب ديالنا تعادل مع الكونغو الديمقراطيه 1-1 في الماتش اللي فات، في اللعابه ديالنا قهراتهم الشمس والرطوبه. لعبنا في اسوء توقيت اللي هو الثانيه ظهرا بتوقيت الكوت ديفوار، فين كتكون الحراره طالعه بزاف حتى الرطوبه اللي باقي لحد الساعه ما فهمتش شنو هي الرطوبه علاش كندوي عليها بزاف. راه درت لكم فيديو حتى هي على الراسه. زيد على ابر الحراره والماتش اللي تعادلنا فيه، الضجه اللي ناضت في الاخر الماتش بسبب الاشتباك ما بين بيمبا والمدرب ديالنا الركراكي اللي تا هو درت لكم جوج فيديوهات عليه. كنعاود لكم بالديتاي ديال الديتاي شنو وقع. ندوي دابا على زامبيا المنافس ديالنا في اخر ماتش في المجموعه. زامبيا لعبت الماتش الاول ضد الكونغو الديمقراطيه نيت ضد مبيمبا، حيت تعادلت معاه 1-1 واخا ان النتيجه ما كتعكسش شنو وقع في الماتش. الكونغو الديمقراطيه كانت هي اللي ضاغطه، كانت هي اللي كتيري، كانت هي اللي زكرت بزاف، والبيت اللي تمارك عليها كان عاد بسبب خروج الحارس. يعني الكونغو الديمقراطيه تفوقات كليا على زامبيا واخا هكاك تعادلوا. في الماتش الثاني زامبيا غتلعب ضد تنزانيا المنتخب اللي حنا ربحناه 3-0، فين تنزانيا غتفوق على زامبيا 88 دقيقه، ولكن في الدقيقه 89 النجم الاول ديال المنتخب التنزاني داكا لاعب ليسيستر كيلعب في الدرجه الثانيه ديال الانجليز يعطيهم التعادل ويحيي الامل ديالهم في انهم يبقاو في البطوله. حيت انا زامبيا حاليا في وضعيه صعيبه، عندها 2 نقاط خاصها ضروري تربحنا باش تدوز. داكشي علاش هذا الماتش غيعطيو فيه كلشي. ولا العلم راه زامبيا حتى هي طاحت معنا في المجموعات المؤهله لكاس العالم بحال الكونغو. يعني الكونغو زامبيا وحنا غنلعبوا في كاس افريقيا وغنلعبوا في اقصائيات كاس العالم. قبل ما نشوفوا الندوه ديال الركراكي ونحللوا المنتخب، اجي نشوفوا كيفاش تاهلت زامبيا لكاس افريقيا، نشوفوا كي دازت الاقصائيات ديالها. زامبيا في الجروب ديالها طاحت مع الكوت ديفوار، جزر القمر وليسوتو اللي قدرت تغلب عليهم كاملين، تجي هي الاولى في المجموعه ديالها. ندوي دابا على تاريخ المواجهات بين المنتخب ديالنا المغربي وزامبيا، فين لعبنا معاهم 5 المرات، كلهم تقريبا كانوا ماتشات وديين الا واحد. في شهر 1 من 2008 لعبنا معاهم ربحناهم 2-0، في شهر 11 من 2008 لعبنا معاهم ربحناهم 3-0، في شهر 1 من 2013 لعبنا معاهم تعادلنا 0-0، في شهر 6 من 2019 لعبنا معاهم فين ربحونا لاول مره 3-2، وفي شهر 1 من 2021 غنلعبوا معاهم اول مره في منافسه اوفيسيال اللي كان كاس افريقيا المحليين الشان اللي قدرنا نربحوهم 3-1، فين كان ماركا الرحيمي بن معمر والكعبيله بقيت ناقل. فين هذا هو الماتش الاوفيسيال الوحيد اللي لعبنا معاهم كاس افريقيا المحليين الشان 2021 للبطوله نيت سالت باننا حنا اللي ديناها. ولكن كنبغي نذكر ونقول فحال اي ماتش راه الماتش ديال غدا غيكون مختلف تماما على هاد 5 كاملين اللي دازوا، راه هما جايين من 2 ماتشات متعادلين وبقى عندهم امل واحد هو الماتش ديالنا غيدخلوا بكل شيء باش يربحوا، حيت انهم اللي ربحونا غيفوتونا في النقاط. وراك شفتوا المفاجاه ديال كاس افريقيا ميمكنش يقول هذا المنتخب مستحيل يربح. كنظن هذا الماتش غيبان فيه اللعب ماشي بحال تنزانيا حتى هو غيكونوا هجومات لاعبين على كل شيء في هذا الماتش، وزيد على انه غيكون بالليل يعني ما غيبانش العيا بحال الماتشات الاخرين، غتكون رطوبه ولكن الحراره قل. اجيو دابا نمشيو لا كونفرنس دو بريس وشنو قال الركراكي في التصريحات ديالو. غيبدا الندوه بانه يقول اننا فرحانين بالتاهل اللي درنا حيت المنتخب ديالنا صافي تاهل اوفيسيالمون، درنا داكشي اللي كان خاصو يدار واخا ما كناش مزيانين ضد الكونغو الديمقراطيه وكنا باغيين ندوزو ب6 نقاط ما حققنا الاهم دزنا. قال انه الماتش الاخير ضد زامبيا غنلعبوا بكل شيء، غنحترموا المنافس يعني ماشي غنلعبوا حنا متاهلين، خصوصا ان الماتش غيتلعب مع 8 ديال الليل ديالهم 9 ديال المغرب، دونك ما عندنا حتى شي عذر دابا لا الحراره لا والو باش ما نلعبوش مزيان. زاد قال انه كاين شي لعابه ديالنا في
المنتخب عندهم ورقه صفراء ولا دي كارت جون. قال نحاولوا نكونوا ذكيين باش نختاروا شكون يلعب، فراه مكونفوكي 27 لاعب كيتيق فيهم كاملين. وشفنا البارح كلشي مقاتل يعني فحال والو يتخاذوا كارطات اخرين في هذا الماتش. ضاف قال انه ما عندناش دي زابسون ولا شي وحدين توعتوا الحمد لله، بقاو غادي في نفس الريتم. واخا بزاف اللاعبين خسروا بزاف الانرجي ولكن عندنا اللعابه النيفو طالع وافكتيف كاليتي ديالهم مزيانه. داكشي علاش كتعرض بزاف الانتقادات علاش ما دخلش هذا ولا هذا. كاين اللعابه اللي كيستحقوا فعلا يلعبوا وياخذوا الفرصه ديالهم، ولكن المنتخب فيه منافسه كبيره. هو كيفكرها في احسن تشكيله نقدر ندخلوا بها. سولوا واحد صاحبي واش كاين شي اخبار ان بايرن ميونخ طلبت ان مزراوي يرجع لها كيف ما درت ليفربول مع صلاح ومشى لهم. قال ما عرفتش كيفاش مشات الخبار، مزراوي راه معانا ونقدروا ندخلوا من الماتش غدا كاع. قال انا املاح كيتعرض لبزاف الانتقادات، امر اللي ماشي عادل في حقه، فالخدمه ديالو كتبان في وسط الميدان خصوصا ملي كيخرج. قال لي كاين ريتشاردسون الصيباري واخا البروفيل ديالو مختلف، ولكن تنتقد املاح راه ما مزياناش حيت انه تجربه كبيره وهو اللعاب ديال كاس افريقيا. الركراكي ما غيدوش على كره ولا ماتش زامبيا، غيعاود يذكر ويتوي في الموضوع ديال مبيمبا فين قال انه اتهموه بالعنصريه وقالوا له شي حوايج خايبين بزاف، ولكن هو غيدافع على ليماج ديالو حتى الاخر. وصلوا دي ميساج ديال بصح فين هددوه حتى بالقتل. قال لهم انا في لاكوب دي موند كانت افريقيا كلها متحده، ولكن دابا في افريقيا رجعنا للمشاكل ديال الدين واللون ديالك. قال لهم ولكن ما عمركم ما طيحوني في الشبكه. داكشي علاش هو طلب من اللجنه انه يدلي بالتصريحات ديالو. ما عمره ما قال مبيمبا شي حاجه خايبه وما عمره ما كان داكشي في التربيه ديالو. قال لهم داكشي اللي درت في الاخر الماتش الكونغو راه كنديرو في كل ماتش. قال لهم ولكن يمكن يكون في ديك الساعه توتر وكان من الاحسن كون خليت مبيمبا يمشي ما يدوش معاه كاع ويسلم على المدرب وصافي ويسالي هادشي كامل. قال لهم هادشي المني واثر على العائله ديالي. قال لهم مبيمبا في الانترفيو ديالو ما جبتش غير المجتمع اللي مريض، الناس كيستغلوا هادشي باش يزيدوا فيه شي اطراف. قال لهم انا هنا باش نهدى الامور. قال لهم راه نوصلوا الميساج الوغ كو ما قلت والو فيما يخص الندوه كما قلنا البارح في الفيديو ديالنا. هادشي اللي قلنا بالضبط. شو دابا نحللوا منتخب زامبيا. منتخب زامبيا عاده ما كيلعب 4-1 في حالنا تقريبا، فين كنلقاو في حراسه المرمى لورنس مولينغا اللاعب ديال الدوري الزامبي. نمشيو دابا للاظهره ديالهم فين كيلعبوا باندي موابي اللاعب ديال مازيمبي وبينيديك شابيشي اللاعب ديال الدوري الزامبي حتى هو. كان كيلعب برودريك كابوي اللاعب اللي كيلعب في الدوري العراقي ما خد ليه حمراء الماتش اللي فات دونك ما غيلعبش. شو دابا وسط الدفاع عندنا فرانكي موسوندا لاعب ديال الدوري اسكتلندي وستوبيلا سونزو لاعب ديال الدرجه الثانيه الصيني. شو الوسط الميدان في عندنا كيلفين كالبومبو الدوري الزامبي غيكونوا معاه ايمانويل باندا اللي كيلعب في كرواتيا وكينغز كانوا اللي كيلعب في صربيا بلغراد. شو الاجنحه فين على اليمين عندنا فاشن شاكالا اللي كيلعب مع الصابري في الفيحاء السعودي، وعلى اليسار كيبقى ديما يتناوب ما بين جوج اسماء لوبامبو موسوندا اللي كيلعب في الدوري الدنماركي. موسوندا يقدر يبدلو بلاميك باندا اللي كيلعب في ليتشي الدوري الايطالي اللي كيلعب مع شديره. وفي الهجوم رقم 9 النجم الاول ديال المنتخب الزامبي باتسون داكا اللي اغلب فيكم يكونوا كيعرفوه كيلعب في ليستر سيتي اللي هبطت للدرجه الثانيه ديال الانجليز وهي اللي متصدرها. فما يخص المدرب ديالهم فراه هو افراهام غرانات، هو نفس المدرب اللي كان وصل غانا للفينال ديال 2015 وخسرنا معاهم ضد الكوت ديفوار. وفي الندوه ديالهم قال لهم انه ما غيدافعش ولا غيلعب وغيحافظ على الستيل ديالو. خليكم على اللقطه. Look, our game is our game. We always play attacking football since I'm here. We cannot change in the last game. Sometimes it's working well, sometimes it's not working well, but we have a style of playing. We will continue with this tomorrow. قبل ما نعطيو التشكيله المتوقع للمنتخب ديالنا نذكروا واحد من اهم العوامل اللي غيتحكموا فيها الا وهو البطاقات الصفراء. فين كيقول القانون اللي غنحط لكم هنايا انه اي لاعب تحصل على 2 بطاقات صفراء في ماتشات مختلفين غيغيب على الماتش اللي موراه. هادشي في الجروبات الا دزتي من الجروبات لدور الثمن كيتانيلو كاع الصفرات اللي خديتو كيبداو حساب جديد بنفس الطريقه. ولكن الا شي لاعب حتى في الماتش الاخر ديال الجروبات خدا صفراء كانت عنده صفراء وخدا صفراء في الماتش الاخر راه كتحسب عليه على الثمن وكيغيب عليه، وهادشي اللي خايف منه الركراكي. فعارفكم دابا كتسائلوا شكون هما اللاعبات ديالنا اللي ديجا في 2 ماتشات الاولين خداو صفرات. هما سيس الشيبي املاح زياش وعدلي. داكشي علاش تكون شفتهم تعصبوا ملي خداوهم. راه هاد اللعابه هادو الا لعبوا ضد زامبيا وخداو صفرة غيغيبوا على الثمن، بينما لما خداو والو كيتعاود لهم الحساب في الماتش الجاي. اللي كنتوقع انه غيبدل شي وحدين فيهم ما يلعبهمش خوفا من هادشي. فندوزو للتشكيله ديال المنتخب ديالنا. في كنتوقعوا نحافظوا على نفس التشكيله 4-1 حراسه المرمى ياسين بونو يقدر يلعب عطيه الله ولا يدخل نيت مزراوي باش يدخل في الاجواء ولا يبدلهم يبدا بعطيه الله ويدخل مزراوي ولا يحافظ على الشيبي. في الوسط الدفاع عندنا نيف اكرد يقدر يبدل سيس باش ما ياخذ صفر اخرى يدخل شادي رياض. وفي وسط الدفاع عندنا سفيان مرابط عز الدين أناحي واملاح اللي ديجا عنده صفر يقدر يدخل بلاصتو الصيباري. مشوا الاجنحه في عندنا حكيم زياش هو عنده صفر غيخاف انه يخسروا في الماتش ديال الويتيام يقدر يبدلو وسفيان بوفال. فما يخص راس الحربه النصيري بخير يخليه هو. دونك ديال التشكيله اللي كنتوقع اللي غالبا غيكونوا فيها تغييرات. هذا هو الماتش اللي غنقدروا نشاهدوا فيه تشكيله اخرى واللي كنتمنى تعطينا الرباح. الا سولتوني نتوقع شنو غيوقع في الماتش كنتوقع انه غيكون هجمات من عندنا ومن عندهم.
فر اخر ماتش غتعطي فيه كلشي. الامر المثير هو انه اغلبيه اللعابه ديال زامبيا قصار، دونك خصنا نستغلوا هذه الفرصه ديال بصح في لي بال اريتي لي كورنير والتيريات، فين كنتوقع وكنامل انا نقدر نربحوا 2-0. هذا هو التوقع ديالي الشخصي. صدق ما كان في الفيديو ديالنا، نتمنى كون شرحت لكم وفهمتوا، عطيتكم واحد التقديم جلوبال على الماتشات، نحضروا من الكارطات الصفرين خصوصا على اللويتيم اللي دزنا لهم، وتسناو فيديو اخر كنقول لكم عمل نقدروا نتلاقاو في الماتش الجاي وفيديو مورا الماتش ان شاء الله. هذا ما كان في الفيديو ديالنا، نتلاقاو في الجاي، تهلاو ليا في راسكم. كتقول لي مي امور كنقول لها كارينيا، عمري شفت شي تشيكا بحالك هكذا ونية، ما كانتش انا وياك كبيبي نديرو منين يا بنادم جاري معنا في حالنا تزاد في كينيا.